ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ተደንጊጉ ዝጸንሐ ማዕቀባት ክልል ዓሊምዋሉ ዋላ እኳ ብዙሕ ዘይሕጉስ እንተኾነ ነቲ ጉጉይ ፖሊስታት ብዘላቕነት ብምእራም ፍትሒ ሕጋውነት ርትዕን ዘረጋግጽ ክኸውን ተስፋ ንገብር ኢላ ኤርትራ ኣብ ዘውጽኦቶ መግለጺ ብሔራዊ ግንባር ሓርነት ኦጋዴን ኣብ መደናገር ምርጫ ኢትዮጵያ ኣይንሳተፍን ኢሉ ዘይምርግጋዕ ንምፍጣር ምስ መንግስቲ ሱዳን ተሓባቢሩ ይሰርሐሉን ዝብል ክስ መንግስቲ ኢትዮጵያ ህወሓት ነጺግዎ بهوت نزيلا بهوت الله 520,000 قرش ዝተቀበለን ወርቂ ዝጓሓለን ውልቀሰብ ብማእሰር ተቆጻዕ ተበይንሉም بسراويت مكلخال ኢትዮጵያን ዕጥቃተ መሓራን ኣብ ምዕራብ ትግራይ ብዕጹ ማለያ ዘይብሎም ገበናት ይፍጸሙ ከም ዘለው እናተገለጸ እዩ እዚ ሰሜናዊ ምዕራብ ህወሓት ኣብ መድምሳስ ብዓቢ ጀግነት ግቦ ክፍጽም ዝጸንሐ ዘተኣማምን ሰራዊት ኢሉ ጀነራል አበባው ታደሰ سلام تعنا هبلي زخبركم تخطاتلتي هورنسكوب نيوز سمعكم كند زيناتات زعلت يوم نايز يوم كالوتن زرزر زيناتات حيزلكم قريبا لخو وانا ون حقا ون حبريتاتات نمركب سبسكرايبن شيرن بمقبار محازا هورنسكوب نيوز كونو ብሔራዊ ግንባር ሓርነት ኦጋዴን ኣብ መደናገር ምርጫ ኢትዮጵያ ኣይንሳተፍን ኢሉ ብሔራዊ ግንባር ሓርነት ኦጋዴን ኣብ መደናገር ምርጫ ኢትዮጵያ ከም ዘይሳተፍ ኣፍሊጡ ብሔራዊ ግንባር ሓርነት ኦጋዴን ኣብቲ ብናጻ ፍትሓዊ ተኣማንነት ዘሎ ወይ ድማ ሓቀኛ ዲሞክራሲያዊ ኮይኑ ዘይቆጽሮ ምዃኑ ዘይኣመነሉን ምርጫ ኢትዮጵያ ከም ዘይሳተፍ ብዘይማት መንገዲ ገሊጹሎም ስርዓት ኢትዮጵያን ፕሮፓጋንዳ ዓላማ كم بعل أونك زول حاوسو تتكات جلتات والكسباتن تتقيمو اتمنكسقاس أب مسرح مرجعي ساتف اللخو نموال سفلالي سرح تسرح كم زل قليتهم نمحور السبع عالمي خون هزبي إثيوبيا مدنجار يغتسل الله زبه لازي ملؤ بملؤ حاسة خوينو بوليتيكاون حقاون زول متلال نمفراي زعلم مخانو قليتهم أبجزي قدماء منستر أبي أحمد إثيوبيا 10 عامات عدت زي مرققة عفنا قتشتن تشغيلات سنحت بوليتيكا وبهلي تغتسل اللام أبي نفسه وكف 5 عامات زكاير سرعات مرتا حق إن يادلي تزبي زين صوارق زي كونس جزاء محدار فتسون كوتصر كم زحلو إن الرقاقة نأهجراويان تعذبتن متلال زتدالو بوليتيكا وتياتر كم زخنا قليتهم هزبي إثيوبيا نزترقاقة مكدي ملؤ بملؤ يفلطن أبتم مدنا قدتي لمدتات وحد إمنت زلون كوينو وصيتو أقدمو زتوسنلو جزاء ودوات بسرعة ناب 9,900 ميتاو دمسي زغرب زي من عاوتات يزاربو دمايل اللوم كابز حالفو بسرعة أبي أحمد سمع السلام مصر رازو سعيبو سوماليا دحر حجي سلاما ويرقو ايكونتن أبي حدوان وطري زقودل زنورة مرداء مفراسو أبي ملا زواداق ماي زي وحسنت بوليتيكاو زي رقصنت النعبي يخيد كمزلو قليت اللوم بيراو جنبار حارنت أوغادين نبهجي حزب سوماليان أب فتحي ترجم زلو زتن حقنيا ديمقراطية وتصادفون زتمسرته حقنيا بوليتيكا ومسرحن توفاين نتنزلو خوينو يغتسل له استسرحه منصر مرجعون ايكونن سلازي اتمرجع امينلو كساته فيخلن زبل مغلصون اوصيلهم أبل علي إرترا تدنجي قد صنح معقبات كل عالي مبالو ولاكوا زي حقو سنتخونا نتقوقوي بوليستات بزلقنت بمرام فتحي حقاونت رتعن زرقاقصن كخون تسفان قبر زول مجلس وصي على إرترا دحرناي 9 عامتات أنا وسعبينات تمعقب أبو 2010 شمونتنا قصاصرا فرنجي قداي على اللوم استبهالون ولاكوا دنجي زمص وانتاو سقومتن تنبرا يغني لنا جن أيبلنان إلى إرترا نلعب 10 عامتات قبل إرترا تصنع زي مخني الجداتات نخلى على سجومتنا موساد تقداسنت كم زلوا زمة زلهم موت نتارك نتهزبي زلقنا عنفتن محاز ندحري تملسكا عتب جمجم مكياد أقداس إلام أبى مودة خلت تشحن شعتنا قصاصر أوروبا أبى كنيات محدار أوباما بزي زخانة شبتن حقاو مسرح زي تقتلن الجدا بشن بايتوس التحبرات هاجرات كم تبينن إرترا ونشعو تقاوما مجلسان أبت مجلسي حبير الله اتزجرم دما يلو اتزجرم دما وكيل روسيا أب نيويورك نناي محدار أوباما معه بملء كدقفن كله وكيل تشاينا خا نشمو دمسة أو خوينو بموال دحرناي 9 عامتات عناون صعبيناتون اتمعقب أب كل تشحن 10 شمونتن الجداي اللي على اللو مستوهالون ولا كوادون جيز مسا وانتاو سقومتن تنورا يغني لنا جنا أيبلنان يبل من تحكن فتحن كالرقاقز بقدمو سلمتاي قدا تنبيرو كملسن لاينان تقلب زاقيد كا
ኣይተመለሰን ዝድግፍ ዝነበረን ዘሎን መንዩ ናይቲ እገዳታት ተሓታትኸ ኣብ ቅድሚ ሕጊ ይቕረብ ከም መቐፀልታ ዝንቡዕ ሕርያታት ምምሕዳር ባይደን ንኣመሉ ኣብ 2021 ዓላቕ ዘይሕጋው ቤናዊ እገዳታት ወሲኑ እዩ ጭንቀት ቅርሕንትን ዘበገሶ ዓለቓ ነይሩ ኣብ ሰዓቱ ከዓ ተኾኒኑ ተመኪቱን ኣሎ ይብል መግለፂ ኤርትራ ኣብ ዝሓለፈ መዓልታት ምምሕዳር ባይደን ዝበየኖ ዓለቓ እገዳ ተላዒሉ ተባሂሉ ደጊምና ፍትሒ ይረጋገጽ ደግሲ ባይደናት ከይመላለስ ፍወሳ ዝንቡዕ ፖሊስታት ይገበር ኣብዚ ቅንያት እዚ እቲ ብሕቡራት መንግስታት ኣሜሪካ ዝተበየነ ዘይሕጋውን በይናውን እገዳታት ኣብ ቀረባ ግዜ ክለዓል እዩ ዝብል ጸብጻባት ኣሎ السجمت زي نتجوجي بوليستات بزلعنت بمرام فتح حجاونتن رتعن زرقاقت كون تسفان جبريلو منستر زينا إيرترا كاباس مرا شديشتا جنبت أسرع شديشتن أقص أسرع أوروبا أبزو صوب قبل علي إيرترا بأمريكا تدنجي جزنا رمع قبل ملعال أمونجو أمريكان إيرتران دردر 5 جمرة زقلت زلوخينو كما تصب وول ستريت جورنال أمريكا بمحدار بايدن قبل علي إيرترا نعمتات دنجيجات تصنح مع قبل كل عال أمريكا دما أبى جماعم كيح بحري زلوات بتصحنت كسفحن دردر يكايرا كم زلوايو زقلت زلوم كلولاو مساو هرمز نمسمر كيح بحر زيادة وسان انت مراتن زقورو خوينو نتان بركزو العامتات قداي معقب معراباويان كوينات صنحت إيرتراون تخرط خطركو كم زخاليو زحبر زلوم أبى كروا معالتات واتساب صوات كم زملختو أبى كرنا أفريكا روي دبلوماسيا ولوتي كايدلو من محدار ترامب مستان 10 عامتات زمدنا أمريكا تعاطيو صنعت هاجر إيرترا زمدنو ناب نور مملاس يسرح كم زليو زقلت زلوم هوحات زي مرققع نمفتار مس منقست السودان تحابابيرو يسرح له نزبل كس منقست إثيوبيا ودو هوحات نتسقو لهم أبز زوا زي مرققع نمفتار هوحات مس منقست السودان تحابابيرو يسرح له زول مجلس منستر قديات وصا إثيوبيا كاو حق زرح غيلو حزبا ويانا حرنا تقراي هوحات بمنستر قديات وصان نزوصا مجلس ملاش أبزهاو مجلسي اتخص مسرت عالبو حلاف الناس زقودولن ملكت موزع زي تصاريح حابريتاتاتيو كبل نتسقو أب إثيوبيا يخون أبزوا سلام من رجعن زرقاقس حلفنت بزتملو السرارحة بزت نمبر ببروباغندا ويون نجارات بمجداد أيقونة نيللو بيت صحفة هوحات أبزوا صو مجلسي زوانا هنست تجبارات مفتامن جنستات كاب زجادو من قصاصات مقطامن أبزت البلو أبز حزوان كم زيوم عينت مسرت زي بلون قصتات وترن مجداد تحتات النت نزي مرقاقسن نسلام زجبور صعرتات كونتو كام متراف حالفهم كالي روحة أيام تونيلهم هوحات زواو مرقاق أبزقورو تقبارات أي تساتفن أي دقفنون إلو اتمجلسي أبوان كوينات حزب تقراي قداي مسكحكحت قفعتات بحيلي كاب مربوتو مسقاقون أبزخون اللوان زعوبو سباو حاجز زغرولون حزبن منقست السودانيوم زبالة مجلسي سباو تقبار نابكالي بوليتيكاوه حالكي غير كم زي قبا أرديوم حزب تقراي سممع بريتوريا بمولئنت نختكبر تمازالت بوحس أقبابنا مربوتهم كملسو بتعقست 5 تصبييو قليسو زلو أبي إثيوبيا بزرعيو حارقاتات ناي مقداد اتسافي حزوا أبسناو حقونسن زي مرقعان كتنح زقورو تقبارات زتقمو زموسلو جن زلغ سلام زرقو زتزاوعو سلحيتات يتحساسونا لو إلو اتمجلسي كابزيوم زولو تقبارات مسقروا بتهاجرات زهلو ركب يحرف فترح زي كونس دليت حزب إثيوبيا أب زي كونا قونسي زنب بريك بالدما قالي سلوم حزب تقراي يخون هوحات نسلام كولو كبير واقع كفيلوم يوم زولا مجلس هوحات حزون نسلام مفتحي كروات مخانوم الرقاقيتهم زلاغ السلام نمرقاقات أباساتها في زلاغ السلام نمرقاقات أباساتها تأمانن وصيتاون كيد زاته بزيكر مخونت نملزاب دلواتنا إلو هوحات عبزوصو مجلسي محبرسب عالم حاويسو كلهم مدارك تاكالات قونسي زقادودو هالكتات كقاومو تحتاتنت كرقاقات كسرحون ملوء تقبرا سمعنت زاتن كدقفوون تصوعي لهم دحر كوينات سنتت اب تقراي زلو عنوت محاورات صتان صباح كوينات زفطرو كله مداو قلولاون سعيبو ازيوم زسكحكحو كاب كبرتاتن قبره قبنتن حزب تقراي زوصو قبنات بصفحات انا تفصوميهم عد سرعاتن فتحن زنوره تقراي حزي دقانستو زعمصالو زقتلالو ناوتن ابايتن ززرفلو كتران كالوت قبناتن زبراختلو خونتات كم زلو بزملكتهم اكلات انا تገልጸ ጸንሐ ኮይኑ ኣብ ወረዳ እንዳባጉናውን ብህይወት ንዘይ ላጓል ኣማይ ተሽሓዝ ተቀበለ ወዲ ተረኺቡ ዝብል ውሽጥኻ ዘድማ ሓበሬታ ወፂሎም በዕለት 22 ሚያዝያ 2018 ኣብ ወረዳ እንዳባጉና ቤት ፍርዲ ኣብ
ኣብዚ ወዓለ መጋባያ ተኸሳሰይ ልሳነ ወርቅ ብርሃነ ዝተባሃለ ነባሪ ከተማ እንዳባጉና ቀበሌ 01 ንሓንተዶ ናብ ስደት ብሊብያ ኸይዳ ንዝሞተት ጓላ ብህይወት ላያ ከም ጸልከየ ብዝብል 900 ቅርሺ ጥራሕ ክፈሊሉ 120 ሽሕ ቅድመ ክፍሊት ከም ዝተቀበለ ብቤት ፍርዲ ተረጋጊጹ እዩ። ድሕሪዚ ካብ ገዛ 87 ግራም ወርቂ ሰሪቁ ዝወሰደ ኮይኑ ኣብ ተፈላለየ ግዜ ነቶም ገበናት ፈጺሙ ተባሂሉ ብክልተ ገበናት ተኸሲሱ ገበነኛ ምዃኑ ብመርትዖ ከም ዝተረጋገጸ ፍልፍላትና ካብ ከተማ ሽረ እንዳስላሰ ገሊጾም ኣለዉ። ነቶም ገበናት ፈጺሙ ጥፋተኛ ኮይኑ ዝተረኸበ እዚ መንእሰይ ብ6 ዓመትን 6 ወርሕን ጽኑዕ እስራት ክህነጽ ከም ዝተወሰነ እውን ተፈሊጡሎም። بسراويت مكلخال إثيوبيان عطقات محران عب معراب تجراي بعطو ماليا زيبلوم جبنات يفتسم كم زلو تقاليعهم معراب تجراي كم يجرا عور وعلى سلام كوينا بزول صحف حديث ستاندر أبزوصو زرزر حاتتا سمع مكرات تصاوتات بريتوريا كابز فرم لعلى 3 عامات حالف اللوم زوعل زي نتم زخودو دمص طبنجاتات سق زبل كو انت خنم سمع مكرات تصاوتات بريتوريا كابز فرم لعلى 3 عامات حالف اللوم زوعل زي نتم زخبدو دمص طبنجاتات سق زبل كو انت خنه كم تبزحات تسفا زغورو ناب قواماو سرعات فتحي ويون مرغغا كل مداوي مملاس زبسر كم زيكونه تصحف غليصلهم اب منغو منغست فيدرالن سبسلطان تግራይን ዝነበረ ንጡፍ ተጻዋውታት ምቁራጽ አድላይ ቀዳማይ ስጉምት ክኸውን እንከሎ ኢትዮጵያ ሎሚ ኣብ ሓደገኛ ነጥብ ትርከብ እዚ መፍራስ ስርዓት ካብ ምዕራብ ትግራይ ንላዕሊ ምስክር የለን ኢሉ ኣብ ሓደ እዋን ምስ ሱዳን ተወዳዳራይ ዝኾነ መርታት ሕርሻ ዘፍር ዝነበረ ምዕራብ ትግራይ ወረዳታት ቃፍታ ሕሞራ ወልቃይትን ጸገሬን ሕዚ ኣብ ደልሃ መተለዋ ይብል ድሕሪ ኹናት ዝህሉ ስርዓት ሕገ መንግስቲ ወይ ሰላማዊ በሓበራዊ ምንባር ዘይኮነስ بممحدراو تزاز بقديتا مفنغال كمون بسرعات كاب هاجراو تحتاتنت معقف مقلال زقلصولو زوا كوين كمزلون املكيتوم ولاكوا ابو علب بريتوريا تمزاولو حزبتات نامنور كملسون حلوا سبيلات زصوع عنقص 5 سنت هالو معراب تግራይ ኣብ ትሕቲ ጭቡጥ ወራት ትርከብ ቅድሚ ኹናት ዝነበሩ ተጋሩ ነበርታ ናብ መረበቶም ከይምለሱ ተዓጽመለው ናብ ተኸባቢ መራኸበ ሓፋሽ ተቆጻጽርታ አካላትን ተሐለቅት ሰዋው መሰላትን ካቱ አይፍቀደሎምን زي مواقراو مسمر جيجا انت زي تعاليو إثيوبيا بسلام كتقصل يالكام حساب حلمي يزبله عديس ستاندارد اب معراب تግራይ دحر سلام زير كوينات كم زليو قليص زلوم دحر سمعنات بريتوريا اب زنورو اوارح عالم لخاويان مشارختن ميدياتاتن تخرتهم ناب خالق بملواتهم معراب تግራይ سمع السانه ابدل هامت زتوحطت زوا خوينا كم زلاون قليص لهم اتسقطا بديزاينز تغبره مخانو زغلصه عديس ستاندارد نبر اما حدرتن تمزابلت وغناتن ناب سودان ወይ ወንሽራ ከወጽሑ እንተዳ ኮይኖም ብጥምረት ሓይልታት ጸጥታ ፌደራልን ፉሊ ሓይል ክልል አማሓራን ብዘይንጹር ትእዛዝ ከም ዝእሰሩ ከም ዝንገላትዑን ከም ዝቀተሉን ገሊጽሎም ጋዜጠኛታት ናው ካቱ ፍቃድ የለን ፍቃድ የለም ጥራሕ ዘይኮነስ እንተ ሓቲቶምውን ዳርጋ ይወሃውን ትካላት ሕብራት ሃገራት ሓዊሱ ሰዋው ትካላት በዓቢዩ ኣብ ወሰና ወሰን ከተማ ሕሙራ ጥራሕ ዝተሓጸሩዮም ናብ ገጠር ማሕበረሰብ ዘላቕ ምብጻሕ የብሎምን ይብል ኣብ መጋቢት 2016 ሓደ ላዕለዋይ ሰናዳ መጽሔት ሪፖርተር ኣብ ተኸባብ ጸብጻብ ክብ ኣብ ዝፈተነሉ እዋን ፉሊ ፍቃድ ስለ ዘይኖሮ ዝተኣሰረ ስጋት ኣይኮነን ናይ ሓደ ሰፍሐ ፖሊሲ ናይ ምትግባር ቅልጽምዩ ምርመራ ከም ገበኒ ዝቁጸር እቲ መሰረታዊ መልእኽቲ ዘይጋገዩ ኣብ ምዕራብ ትግራይ ዝፍጸሙ ገበናት ሽፉናት እዮም ህዝቢ ዝከታተሎምን ዝሪኦምን ኣይኮኑን ስርዓታዊ ገሰት ሰዋዊ መሰላት ብስፍሓት ኣሎ መወቀሉ ትግራዋይ እዩ ወይ እውን ምስ ትግራዋይ ምትእስሳር ኣለዎ ብዝብል ውልቀ ሰባት ብዘይ ፍቃድ ምእሳርን መቕታልን ልሙድዮም ብዙሓት ብዘይ ወግዓዊ ክሲ ወይውን بزي فردي ناوارح تأثيرهم اللو كابزي حاليفو نمملاس تمازاولاي حزبن غزاتاو حادنت تግራይን ክጣውዙ ፍትን ሽማግለታት እትኸባቢ በተደጋጋሚ መፍራህ ይጋጥሞም በመባል በምዕራብ ትግራይ ንምእማኖም ዘጸግሙ ክፍዕታት ይፍጸሙ ከም ዘለው እዩ አዲስ ስታንዳርድ ሒዝዎ ኣብ ዝቀረበ ሰፊሕ ጽሑፍ ገሊጹ ዘሎም እዚ ሰሜናዊ ምዕራብ ህወሓት ኣብ ምድምሳስ በዓቢ ጅግንነት ግቦ ክፍጽም ጸድሐ ዘተኣማምን ሰራዊት እዩ ኢሉ ጀነራል አበባው ታደሰ አዛዝ ሰራዊት ኢትዮጵያ ጀነራል አበባው ታደሰ ናብ ምዕራብ ትግራይ ተጓዒዙ ድልውነት ሰራዊቱ ተዓዚብሎም ሰሜናዊ ምዕራብ
እዚ ሓይልታት ምክልኻል ኢትዮጵያ ካብ ዝኾነ ይኹን መጥቃዕቲ ክከላኸል ኣብ ዝኽእለሉ ቁመና ከም ዘሎ ምክትል ኢታማዦር ሹም ሓይልታት ምክልኻል ኢትዮጵያ ጀነራል ኣበባው ተደሰ ተዛሪቡሎም። ኣብዝሓ ንዞባታት ምዕራብ ትግራይን ሰሜን ምዕራብ ትግራይን ኣካሊሉ ክሳብ ምዕራብ ሸነኽ ኢትዮጵያ ዓስኪሩ ዝርከብ እዚ ሰሜናዊ ምዕራብ ዝተጓዓዘት ጀነራል ካብ ታሪካዊ ጸላእትና ዝበሎም ናይ ደገ ሓይልታት ናይ ውሽጥን ዝተዓሰው ሓይልታትን ክመጽእ ዝኽእል መጥቃዕትን ምምካት ኣብ ተጠንቀቕ ንርከብ ድማ ኢሉ እዚ ሰሜናዊ ምዕራብ بعبي جنت نايم كل خالق بوخ في السمتسنحة زتامة من تزاز تكال نايو دما إلولو جنرال أباباو إزي أنتار هو حد أبس خير وج زلعلة بتسحيت زفت سما ججنا سراويتي دمايلو أباباو تهدسه بتوسخي أب كل لما حرا قنتي هو كتن عجرجرنا مفتار نطف زنورة كباوياوي أخرار جوجل فانو حيال سقوم تبومساد نفتاوي زخرعن نتسلاي زحفرن عبيس راح زفت سماي بنفال نتسراويت أموجسوم والنازازي إز سمينا ومعرب ليتنانت جنرال برهانو بكالة بوغنو اتزي بتتكال سوهاو تدرارابي قبات تغبيلو بقرات النسن تبعاتن زفت سما مخان تزاريبو أبزح زوان دلون تحيلي أبزل على تتنكا كمزلون ات جنرال قليس اللو مربا حابريتا منستر مكلخال إثيوبيا أبزرقو حابريتا قرزة جنرال أباو تادسة ناب إزي سمين معرب منقس إثيوبيان هو حاتن مس منقس جنرال البرهان كوينم أنصار إثيوبيا يواقو اللو إلو أبز خصصلون مس جنرال زمرحونا يسقر منقس السودان ناب رسمي نمتاو أب كبير وطري أبزلو لنيوم هو حاتن خصصات منقس إثيوبيا زنتصقو خوينو دقفتو أبزخونا محبراو مرخابتات قنا أب مونغو سودان زولو أرمسو عناتو حال زفلت عطوق حيلي زقورو منقسقاسات زتصبصوا كوينن أب كينا السودان دما زين عاوز سراويت جنرال عبد الفاتح البرهان إنا بلان تصبصوا يسمعام دلونت سراويت مكلخال زقلت زولو هو حات أباقي من كل تشحن عصر تخلطنا متمرت مسار الزكايد ومرت عز تطايشن أب كوينات زمرحن بسمع بريتوريا زفرسن منقسنت بيت مخرن نبوتو مليسا يلخو أبزول الأوان كوينو جنرال أباو تادسة كرمحيدة معلتاتون ناب الزدو سراويت مكلخال توقعيزو تمساسال عدة مقباريوم تقليت زلوم زيناتات هورنسكوب نيوز أب مكتال صنيحكم زخبركم سماعتنا كتصالب خالص زيناتات